صباح الخير يا امي. صباح القنادر العتق على راسك، اللي يشوفك يشوف خير. جهزت لك الفطور، تناوليه قبل الذهاب الى المدرسة. إنه لذيذ مفيد للصحة. يا امي، الى اللقاء يا ابنتي، في دروسك جيدا. وصلت البنت الى المدرسة. وصل على محمد، صل على محمد. كيف كان الامتحان يا منى؟ نار عصبي، محتاجة الدنيا قهر مغزة. بألم شديد في رأسي. لا تقلقي، يوجد معي دواء ألم الرأس، سوف أعطيك حبة واحدة وجربيها. أشكرك، فأنا متعبة كثيرا من هذا الألم. ماشي ها ها الله يا رب. السلام عليكم. السلام عليكم. شنو اسمك؟ شوفي، إذا واحد قال لنا السلام عليكم شنو نرد؟ ها؟ شنو نرد إذا واحد قال لنا السلام عليكم؟ السلام عليكم. شنو اللي تحبيه؟ ها؟ أريد منك أنشودة بس تكون حلوة وصوتك شريدة تعالي حلو؟ تفضلي. ايه ده؟ نشيد، آية قرآنية، بس أغنية لا ما أريد. بسم الله أبدأ عملي، بسم الله أقرأ أكتب، بسم الله أنا لا أعبد إلا الله، هو يحميني جل علا، أبدأ يومي بسم الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ربحت صديقتنا جائزة. تفضلي أنت من تبدين عمل. أقول له يا ربي أخذ أمانتك لا تعذبني. السرق تقولي بسم الله. والأكيد. مرحبا. زين، شلونك؟ زينة. شلون صحتك؟ زينة. خايبة وحمس، حتى حمس كذا يلا. انت من وين؟ من العراق. من تحبين بابا لا ماما؟ اثنيناتهم. لا واحد. بابا. زين، اسأل السؤال. كم عدد الوان القوس قزح؟ عددهن ايش قد؟ 3. لا، عددهن ايش قد القوس قزح الالوان؟ 2. لك عيني انت تسوي بيه، انت ليش هيك تسوي بيه؟ لا اكثر. 3. لا بعد اكثر. 2. هاي تصير اختك؟ شو اسمها؟ ميار. شو اسمك ميار؟ زين، يزن، فاكهة تحتوي على نبتة عالية من فيتامينات سي. وانا جرنا على هذا الحكي، شو ورطنا على هذا الحكي؟ نبتة فاكهة هي. هاي شلون شغلة؟ فاكهة؟ انا اختفيت. فاكهة انت تاكلها تحتوي على فيتامين سي تخليك قوي. موز، تفاح، برتقال. بصل، طماطم، بتيتة، تفاح، برتقال. زين انت قالوا عليك تغني. اربح ويانا ونلتقي بالحلوة. السلام عليكم. وعليكم السلام. رمضان كريم. رمضان كريم حبيبتي. اخي والله خجله بالقران الكريم، فشله وخجلتونا قدام الكعبه. عليكم السلام. شلونك؟ الحمد لله. شو اخبارك؟ الحمد لله. والله زين الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله خير الحمد لله. الحيوان اللي يتكلم شنو اسمه؟ ببغاء. ببغاء. بطلة ملاك وربحت جائزة. اكو احد قال لك من قبل؟ من هو اللي قال لك الحيوان اللي يتكلم ببغاء؟ زهراء. اختك؟ معوده، يا هي اللي حضرت لنا نشيد حلو. انتي تفضلي. أهلا أهلا يا أصحاب، أهلا أهلا بالحباب، كل صديق لي أرعاه، أبدا أبدا لا أنسى، نحن جميعا جند الوطن بذلك والزمن. بطلة.